السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم وياكم قناة كشف كلاشي، رجعت لكم في مقطع جديد من ماينكرافت. اليوم شباب ايضا سويت عالم جديد، لان ذاك نفس ما تدرون بيه انمسح، وان شاء الله يبقى هذا العالم وما ينمسح وراح اكمل بيه وياكم. هذا عالم بنيته صار لي هواية ابني بيه، يعني من مسح ذاك العالم ليش بس ابني وتعبت بيه بالموارد. خلنا نبدل الشاشة ورايكم العالم. بعد ما بدلنا الشاشة خل نراويكم العالم. ترى هذا هو بيتي ومزرعتي وحضارة الحيوانات وبيت الكلب وبيت الحصان وبوابة النذر والجسر. فما ادري العالم ليش ملقلق هسه حاليا. فهذا هو بيتي نفس ما تشوفوه، 3 طوابق، مخزن وطابق ثاني هي غرفتي، والطابق الاول بعد هو ما اعرف يعني نفس دائما. خلينا ندخل البيت ورايكم وياه. ما ادري سالفة اللاك كل ما اصور. فهذا هو البيت من داخله، ما مأثث هواي. هنا أنا عندكم قاعدة حلوة، هنا أنا على التلفزيون، هنا أنا عندكم أفران خليته هواي أحسن لي. خلينا نصعد للطابق الثاني. هذا هو الطابق الثاني بعد سقف لمن واصل. هذا هو الطابق الثاني، خليت هاي مال تصليح، وهنا أنا خليت مكاتب، وهنا أنا السرير، وهنا عندكم المكتبة، وهنا أنا تجي الكمبيوتر اللابتوب كيفكم تجي هنا تلعب، أو هذا الماوس ونظل نلعب ماينكرافت. عندكم هذا الطابق الثاني. هسه نصعد للمخزن. مخزن تصميمه حلو. هذا هو المخزن كله صناديق نفس ما تشوفون. هنا الأحجار، هنا الخشب، ما عندي موارد هواي. هنا الأسلحة والحبشكلات، هنا الديرت، هنا الشغلات الزينة، وهنا الأكل، وهنا النباتات، وهناك الصوف. بعد اكو شي؟ ماكو شي. نجي هسه خلنا رايكم الغراض عندي الزينة. عندي ذني وذني حصلتي من النذر، وايرون نفس ما تشوفون عندي كمية كبيرة، وعندي جولد 10، وعندي كول يعني ستاك تقريبا. فهنا ما تشوفون هو هذا بيتي. خلينا هسه ننام. اعتقد صار الليل قبل ما نطب البيت. يو ايدي الليل، خلينا ننام ورايكم تكملة العالم. فهسه خلينا نروح للطابق الاول ونطلع. فهنا انا خليت ايضا صور وقعدات بسيطة. هذا الطابق الاول، وبعد سويت لي شارع يودي من مكان ومكان. خلنا رايكم حظيرة الحيوانات. هنا عندكم هنا الابقار، هنا عندي هواي ابقار، وهنا عندنا الخرفان. ولك وين راح نختفن؟ والله شباب كانوا هواي، وين اختفن ذني؟ هسه عفنا ما علينا بيهن. وهنا عندنا الخنازير. بعد مزرعة دجاج ما احتاجها، الدجاج اصلا انا ما احتاجه، قل ايش اسوي به. هنا عندكم الخنازير. نجي هسه هنا خلنا رايكم المزرعة مالتي، رايكم المزرعة اللي بنيتها حلوة، حتى ما خليتها سقف قلت تجحله. نجي هنا طريق بالنص، ما زار بها فقط الجزر والقمح. فهي المزرعة مالتي البسيطة، ما ادري شلون عجبتني وحسها حلوة. هسه نجي نشوف غير شغلات. هسه خلنا رايكم هذولا الكلاب، لقيت 2 ايضا كاثرتهم وصار عندي 1. قوموا قوموا افتروا وياي. تقوم هذا دعم يقعد هنا ما ادري شنو. تعالوا وينكم؟ هذول الطوق مالتهم غيرته، فقط تجيب اي لون تضغط عليهم راح يتغير الطوق. هذول الكلاب بعد واحد وين هذا اجى. فذني شفتوهم. هنا عندنا بوابة النذر، خليتها هنا اعتقد خوش مكان. هاي هي بوابة النذر، ما اريد غير مكانها لو لا. وهنا هذا عندكم جسر، خل شوية كملته. هو هذا يوديك على الجهة الثانية، يوديك على الجهة الثانية. فهو هذا الجسر. بعد هاي الثانية سويتها مع الخيول، بس ما عندي سدل أو سرج نفس ما نسميه، ما عندي. عرفت من شنو سالفة اللاق، أعتقد من ورا الحيوانات لأن هواي. فإذا الحيوانات وهذا الشارع اللي سويته. فأني هاي الحلقة ما عندي شي، فقط حبيت أرايكم العالم مالتي. خلينا بس خلينا نحول الشاشة. لحظة. okay، باقي يا شباب بعد الكلاب وراي يمشون، فبعد ان شاء الله بالمستقبل، ان شاء الله ما يضيع هذا العالم ونظل نصور بيه حلقات حلوة. وبعد اريد اسوي لي حلقة استكشاف كهف، واريد اسوي لي صدق، ليش ما اسوي هسه بهاي الحلقة؟ اي، خل نسوي هذا، اعتقد golem اسمه، هو هذا يحمينا القرية. خل نسوي وياكم، خل نحول الشاشة، لحظة. okay يا شباب، هسه خل نرجع الكلاب، خل يصير عركة بينهم وبين هذا ال iron golem. تعالوا، قاعد بابا، قاعد، عافية عندكم هيك دائما. هسه خل نروح نسوي ال iron golem. نحتاج iron ات وبلوكات، او لا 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 شباب، والله ما نقدر نسوي، ذكرت، ما عندي هاي مثل الزرع مال يقطينه، لازم عندي هاي عن اسوي راسه. والله انا انتهي. خلينا ناخذ اخير فرة بالعالم. okay، راويتكم العالم مالتي و iron golem مسوي. ان شاء الله الحلقة الجاية اظل ادور على هذا اليقطين بلكت القاه. اسف اذا حلقة قصيرة، فقط حبيت اراويكم العالم مالتي والكلاب وكل شي راويتكم بالعالم. والحلقة الجاية اعتقد راح تصير حلوة، وسلسلة ماينكرافتك ما راح تنقطع، وسلسلة مابات ما راح تنقطع. خلص موضوعنا لهذا اليوم. لا تنسى تقدم like وتعبر عن رأيك، تشترك اذا ما كنت مشترك، ومع السلامة.